اهلا بيكم في فيديو جديد، اتمنى تكونوا بخير. في الفيديو دوت هقولك على 5 اخطاء بيعملها المبتدئ بتمنع الكوكتيل من الانتاج ومن التزاوج. للاسف الاخطاء دي شائعه جدا عند المبتدئين في تربيه الكوكتيل او الكروان، وبتمنع زي ما بقولك الكوكتيل من الانتاج او بتاخر الانتاج بطريقه كبيره جدا. مش هطول عليك في المقدمه، يلا بينا نبدا الفيديو. ولكن في البدايه خلينا اذكرك، لو انت لسه مش مشترك معانا في القناه، قناه طيور روماني او قناه طيور الزينه للمبتدئين، تشترك وتفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد بكل فيديو احنا بنعمله عن تربيه طيور الزينه. اول سبب معانا، ودي نصيحه هنقدمها للمبتدئ في تربيه اي طائر مش شرط الكوكتيل او الكروان، هي انك تكون مش عارف جنس الطائر اللي عندك ذكر ولا انثى. يعني ممكن يكون عندك ذكرين او ممكن يكون عندك انثتين، وبالتالي هيكون الانتاج طبعا غير طبيعي. لان انت لو عندك ذكرين عمره ما يكون في انتاج، ولو عندك انثتين هتلاقيهم عمالين يبيضوا عمال على بطال وبرضه مش هيكون في اي انتاج. فدي اول نصيحة اقدمها لك، انك تكون عارف عندك ذكر وانثى وتكون متأكد ان هم ذكر وانثى. الخطأ التاني اللي بيقع فيه كل المبتدئين او معظم المبتدئين هي ان يكون مش عارف عمر الطائر اللي عنده. فممكن مثلا يجيب ذكر يكون لسه صغير غير قادر على التزاوج، لسه ما بلغش، ويقدمه لأنثى كبيرة وتكون جاهزة للإنتاج. فبالتالي طبعا البيض هيكون مروق أو غير مخصب ومش هيكون فيه أي إنتاج. أو العكس، ممكن تقدم تجيب أنثى صغيرة وتقدمها لذكر كبير وجاهز، ويكون الذكر زايف وطالب اللي هو يتزاوج، ولكن الأنثى بتكون صغيرة، فعمرك ما هتشوف أي إنتاج وتفضل تتساءل ايه اللي بيأخر الانتاج، ليه الانثى ما بيضتش بالرغم من ان هم جاهزين، ولكن في الحقيقه بيكون الانثى عمرها لسه صغير. لازم تتاكد من اعمار الطيور اللي عندك وتتاكد ان هم متوالفين، تشوفهم بياكلوا بعض بيدعبوا بعض، مفيش اي مشاكل بينهم، فبالتالي تعرف ان في انتاج هيكون. الخطأ الثالث اللي بيقع فيه المبتدئ هي ان يكون جايب قفص غير مناسب او عش غير مناسب، ويبتدي بقى يحرك الطيور من مكان لمكان وينقلهم من مكان لمكان، ويبتدي يحط العش، يحاول يدخل الطائر بالعافية داخل العش، يحاول يجبر العصفور على التزاوج بالعافية. طبعا كل الكلام دوت بيكون من الأخطاء الشائعة اللي المبتدئ بيقع فيها، ودي بتيجي بطريقة عكسية أو بنتيجة عكسية، وهي إن بتأخر الإنتاج، لأن أنت مش جايب القفص المناسب، قفص ضيق أو القفص محطوط في مكان غير مناسب، العصفور حاسس بقلق أو حاسس بإزعاج، فطبعا عمره ما هيفكر في الإنتاج وهو في الوضع دوت. الخطأ الرابع هو انك تهمل في التغذية او تهمل الحالة الصحية للطائر اللي عندك، فتلاقي الطائر ابتدى يبقى يكون ضعيف، جسمه يكون ضعيف، يكون عنده وهن وتراخي، ويكون غير قادر على انتاج او غير قادر على عملية تزاوج ناجحة. فمهم جدا انك تهتم بصحة الطائر اللي عندك، تقدم فيتامينات، تقدم املاح تعلق عظم السيبيا، تعمل جدول غذائي متنوع، تبتدي تشوف الطائر بتاعك حالته الصحية عاملة ازاي. كل دوت هيأثر بالإيجاب على صحة الطائر، فبالتالي هيكون انتاج جيد. لكن لو انت مهمل في التغذية، لو انت ما بتنوعش في الغذاء، في خلطات وفي وجبات لازم تتقدم للطيور، طبعا الإهمال في التغذية والإهمال في صحة الطائر هيسبب عدم الإنتاج. فممكن يكون الطائر اللي عندك تعبان او ضعيف او مش قادر اللي هو حتى يتحرك من مكانه، تيجي تمسك الطائر تلاقي مفهوش اصلا جسم، تلاقي ريش على هيكل عظمي، فده بيسبب طبعا ان الطائر يضعف وانتاجه يتأجل او ما ينتجش عندك خالص. فطبعا لازم نهتم بالنقطة دي، لان الخطأ ده شائع جدا عند المبتدئ، يجيب الطائر ويحط له شوية اكل في الاكالة ويسيبه بقى، ولا يهتم بيه ولا يهتم بالتغذية ولا يهتم بتقديم اي فيتامينات، او ما يهتمش اللي هو يعرضه للشمس. كل الحاجات دي طبعا بتخلي العصفور يضعف مع خطأ رقم 5 واللي هيستغرب كتير من المبتدئين منه، وهو اهمال النظافة. انك تهمل في نظافة العش او تهمل في نظافة القفص هيكون حشرات، ووجود حشرات داخل العش او داخل القفص او في الطيور نفسها من اهم الاسباب اللي بتأخر الانتاج، لان وجود حشرات او اهمال النظافة بيسبب حالة من القلق والذعر عند الطائر، ويكون دايما الطائر مش مرتاح، دايما في حشرات عامله له قلق، مش قادر يتحرك بسلاسة وبأريحية، فهتلاقي الطائر انتاجه بيتأخر.
فالاهمال في النظافة بيأخر الانتاج بلا شك. الاهمال بالنظافة ممكن يوصل الطائر ان هو يقع منك ويموت لا قدر الله. في نهاية الفيديو اتمنى اكون قدمت لك المعلومة بطريقة مبسطة. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناة علشان نكبر وهنكبر بيكم باذن الله، علما ان الفيديو ده هيكون موجود ضمن قائمة تشغيل كاملة عن الكوكتيل او القروان داخل القناة، تقدر تدخل تشوفها.